أنت شو اسمك؟ أنا ما بعرفك. أنا اسمي الساحر، بحقق لك كل نياتك. خليني ألعب معك. أنت من شوي ما رضيت إني تلعبني معك، شو صار؟ ها؟ شو صار على ال tape؟ عندي بيسي اسمها سيسي. أهلين عمو. Stop يا ولد، تعال هون. كثير حلوة، كثير حلوة. هاد أكبر ترامبولين بالعالم. لا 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 لا، كيف جاب الترامبولين يا أولاد؟ ليش ما خبرني مشان ألعب معه؟ خليني أروح ألعب معه. ياه! أوه، هاد أكبر ترامبولين بالعالم. مرحبا رفيقي تيم. أهلين رفيقتي غزل، خير شو بدك؟ رفيقي تيم، بتجيب الترامبولين وما بتقلي؟ يلا بعدلي بدي ألعب شوي. غزل، هات الترامبولين اليوم اشتريته، ما لحقت ألعب فيه، تعالي بكرة بلعبك ساعتين. تيم أنا بكرة عندي مدرسة، مالي فاضية، يلا بعدلي شوي لألعب. غزل أنا شكلين ما بحكي، اليوم ما بدي لعبك معي، خلص فرجيني عرض كتافك. شو؟ شكلين ما بتحكي يا أبو شهاب، إن شاء الله بتنفس أنت وياه. رايحة. عامل لي فيها أبو شهاب، ما رضي يلعبني معه. ما بتهنيني بشي غزل، نزعت لي كل مرائي. 1 2 3. كثير حلوة، كمان مرة. شوفي يا بنت، ليش زعلانة؟ أنا؟ إيه أنتي. لكن أنا؟ بس أنت شو اسمك؟ أنا ما بعرفك. أنا اسمي الساحر، بحقق لك كل نياتك. أنت الساحر. طيب يا ساحر، أنت شايف هداك الولد اللي هنيك اللي عم يلعب على الترامبولين؟ شايف حاله بالترامبولين، فيك تجيب لي ترامبولين ولسه أكبر ولونه زهر وجكارة فيه؟ بدك ترامبولين؟ هاي الشغلة بسيطة، تكرمي. عبرة ترامبولين زهر للأميرات. Wow، صار عندي ترامبولين أحلى من ترامبولين رفيقي تيم، خليني أروح ألعب فيها. Yay! صار عندي ترامبولين كثير كبيرة وحلوة وحتى تبع الأميرات. 1 2 3. أوه، كمان كمان كثير حلوة، كثير كبيرة. 1 2 3. أوه، كمان دور كمان دور. 1 2 3. Wow، كثير حلوة، كمان دور كمان دور. أوه، هاي الترامبولين أحلى من الترامبولين تبع تيم حتى. Wow، كثير حلوة. ها، من وين جابت هذا الترامبولين؟ هذا الترامبولين مو حلو، ما عاد بدي اياه، خليني اروح اسالها اذا فيني العب معها. Yes. أوه، كثير حلوة. مرحبا غزال. أهلين تيم، شو بدك؟ غزال، صار عندك ترامبولين كثير حلو وكبير، خليني ألعب معك. لا، ما بدي ألعبك معي. غزال الله يوفقك، لكن الترامبولين تبعي كثير صغير للببابي. ما رح ألعبك معي، أنت من شوي ما رضيت إني تلعبني معك. غزال أنا كنت بدي دق تليفون على بيتكم مشان تجي تلعبي معي، الله يوفقك خليني ألعب معك. أنت واحد كذاب، يلا روح من هون، ما بدي ألعب معك. إيه تصطفلي وحدة أنانية. أنا مالي أنانية، هو ما رضي يلعبني وأنا ما رضيت لعبه. غزل وحدة أنانية. 1 2 3. كثير حلوة كثير حلوة، كمان دور كمان دور. ما لعبتني معه. ما لعبتني معه. يا ولد تعال عندي. شو بدك انت الثاني؟ احترم حالك يا ولد، عشان ما حولك لضفدع. اسف اسف، لانه انا كثير معصب من رفيقتي غزل، بس كيف بدك تحولني لضفدع؟ انا هو الساحر. بعمل شو ما بدي. ساحر؟ ايه إذا أنت ساحر بدي إياك تعملي ترامبولين أحلى من ترامبولين رفيقتي. بدك ترامبولين أحلى من تبع رفيقتك؟ أبشر، من هالعين من هالعين. عبرتك عبرة، عبرتك عبرة. هلا روح على الجنينة وبتلاقي الترامبولين جاهزة. bye bye يا حلو. هي شكرا يا ساحر. ايه وين راح؟ وينه؟ ايه مهم صار عندي ترامبولين، خليه يروح جاكي رازان. yay! yay! كثير حلوة. من وين اجت هاي الترامبولين؟ ايه عادي، اصلا الترامبولين تبعي احلى، لونها pink. اوه كثير حلوة. هي كثير حلوة، هي اكبر ترامبولين بالعالم. اوه كثير كبيرة وحلوة. اوه 1 2 3. اوه كمان دور كمان دور، كثير كبيرة وحلوة. 1 2 3. اوه كمان مرة كمان مرة. 1 2 3. اوه كثير حلوة، كمان دورة. 2 3. wow كثير حلوة كثير حلوة، كمان دور كمان دور. اوه غزل غزل، ليكي شو صار عندي. شو يعني؟ وانا كمان عندي ترامبولين. غزل الترامبولين تبعي احلى. لا الترامبولين تبعي احلى. غزل الترامبولين تبعي احلى، انت ما بتعرفي تلعبي. انت بالاصل ما بتعرف تلعب، شلون عم بتقلي انه انا ما بعرف العب؟ انت ما بتعرفي تلعبي، بس بتضلك عم تنطي. لا انا بعرف العب اكثر منك على الترامبولين. يلا روحي العبي وما تحكي معي. ايه بالناقص، انا اصلا ما بدي العب معك. bye. 1 2 3. اوه وحدة أنانية، أنا بفرجيك يا غزل. اوه كثير حلوة. 1 2 3. اوه اللون الزهر أحلى لون بالعالم. yay! اوه هذا الترامبولين أحلى من ترامبولين غزل. كمان مرة كمان مرة. wow كثير حلوة. غزل شوفي أنا عندي طابات أنت ما عندك. ايه وين المشكلة؟ أصلا أنا ما بحب الطابات. طيب ما تضربني، الطابات بيوجعون. طيب ما تضربني بالطابة، خلص. طيب ها تستاهلي. طيب حاج تضربني. مشان تتعلمي ما تجائريني. عم يضرب البنت، أنا بفرجيه. هابرة كابرا، هابرة كابرا، هابرة كابرا. طيب ما تضربني، الطابات هدول بيوجعوني. طيب ما تضربني، الطابات هدول بيوجعوا. ما تستاهلي. طيب ما تضربني. ولك شو صار؟ شو صار؟ ها شو صار على التيم؟ نفذت الترامبولين فيه. يا ربي كيف نفس الترامبولين تبعي؟ يا ربي هيك بطل عندي ترامبولين. خليني اقول لغزال تلعبني معها، هي رفيقتي. غزال الله يوفقك، خليني العب معك. ليك شلون خرب الترامبولين تبعي؟ وانا شو مشكلتي؟ انت صرت زدت علي الطابات، ما رح لعبك معي، يلا روح من هون. غزال انا كنت عم نمزح معك لانه الرفقة بيمزحوا مع بعض. بس انا ما بحب هذا المزح، يلا روح من هون، انت زتيت علي الطابات. غزال الله يوفقك، والله بطل عندي ترامبولين. هاي مو مشكلتي، يلا روح من هون، ما بدي العب معك. يعني ما بدك تلعبيني معك؟ اكيد ما رح لعبك معي، ما انت زتيت علي الطابات. ماشي يا غزال، انا بفرجيكي. ايوه شو ناقصنا صبيان؟ خليني كمل لعب. انا بفرجيها لغزال، والله لجننها. اوه ياه. هي غزل وحدة أنانية، أنا كان بدي أتصالح معها ونصير رفقات، بس هي بتحب بس حالها. شو بدي ساوي فيها هيك شي مقلب جننها؟ شو بدي ساوي؟ شو بدك تساوي يا تيم؟ آها عندي فكرة، خليني أروح نفس الترامبولين تبعها وأهرب. yes. أوه. أنا بفرجيكي يا غزل. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. Yes، غزل مالها منتبهة علي، خليني اروح افصل الكهرباء وجاكرها واهرب. Yes. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. لونها أبيض ومنقع. عندي بيسي اسمها سيسي، لونها أبيض ومنقع. لك شو عم يصير؟ ساعدوني. لا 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 لا، بتستاهلي وحدة أنانية. أنا بفرجيك يا تيم، تعال لهون. ما عم نحسن هون يا شباب، ساعدوني يا ناس، ساعدوني، ما عم نحسن هون، ما عم نحسن هون، ساعدوني يا شرطة، يا عم الشرطة تعال ساعدني. في بنت بدها مساعدة، خليه يساعدها بسرعة. يا ناس ساعدوني، ما عم نحسن هون، ساعدني يا شرطي. اجيتك اجيتك، قوم وقفي يا بنت، مين هيك عمل فيكي؟ هذا رفيقي تيم يا عم الشرطي، هو اللي هيك سوى فيني. طب تتذكري شو لابس رفيقك تيم؟ شو لابس رفيقي تيم؟ عم الشرطي لابس بلوزة صفراء وشورت رمادي. لابس بلوزة صفراء وشورت رمادي؟ Okay لا تاكلي هم، هلا انا بدور عليه وبحطه بالسجن. شكرا كثير عم الشرطي. عفوا، bye bye. Bye bye. تستاهل غزل، والله جننتها. يا ربي ما عم لاقي حدا، احسن شيء عامل له كمين وكمشة. مرحبا عمو الشرطي. اهلين عمو. لابس بلوزة صفراء وشورت رمادي. Stop يا ولد، تعال هون. نعم عمو الشرطي، شوفي. نعم اللي ترفسك، انت شو اسمك يا ولد؟ انا؟ ايه انت شو اسمك؟ انا اسمي تيم يا عمو الشرطي. معناها انت اللي خربت لها الترامبولين لغزل، مد ايديك لشوف. لا يا عمو الشرطي مو انا، ليش لاخرب لها؟ هي رفيقتي. تيم اعترف، مين خرب الترامبولين؟ هلا حفتح الكاميرات واذا بتطلع انت اللي خرب الترامبولين رح خليك 10 ايام بالسجن. 10 ايام بالسجن؟ لا يا عمو الشرطي، انا يلي خربته. مد ايدك يا روح امك، يلا على السجن. يا عمو الشرطي سامحني هالمرة، هي البنت أنانية مشان هيك خربت لها اياه. لا ما رح سامحك، انت خربت شيء مو من حقك تخربه، يلا مد ايديك. يلا امشي قدامي بسرعة، يلا امشي قدامي، يلا واقف هون. انت ما بصير تخرب شيء مو الك، هذا الشيء مو من حقك، رح خليك هون 4 ساعات وبعدين بطلعك. يا عمو الشرطي طلعني، والله ما بعيدها. غزل وحدة أنانية، أنا كنت بدي أتصالح معها بس هي وحدة أنانية ما بتحب غير حالها. يا أولاد يا حلوين، ما بصير تكونوا أنانيين، نحن بنحبكم كثير. Bye bye.